السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ تنتمنى تكونوا بخير. وبالنسبة للبنات اللي كتبوا لي كومونتيرات والعيالات، العائلة ديالي بنات والدراري كتبوا لي كومونتيرات على هاد سورة البقرة وعلى القران، قريت التعاليق ديالكم كاملين، شكرا الله يخطيكم، الله يسهل عليكم، شكرا بزاف. راه اليوم ضليت مخدمه سورة البقرة، ما حيدتهاش البارح في الليل، ما حيدتهاش، بيت مخدماها وحسيت بالراحة النفسية شوية الحمد لله. الله يسهل عليكم، شكرا حيتاش تقراو لي الهم، وشكرا حيتاش تتبغوني وتتبغوا لي الخير انا وبنيتي. الله يسهل عليكم ويجعل لكم في ميزان حسناتكم يا ربي، وتسهل عليكم يا ربي. والله الا شكرا، حسيت بالراحة النفسية ملي خدمت القران وبقيت مخليه سورة البقرة خدامه، وسورة العين حتى هي خدمتها حدايا، والمعوذتين حتى هما. الله يسهل عليكم، شكرا بزاف، ونتمنى تفاعلوا مع هذا الفيديو وديروا كومونتيرات و like، الله يسهل عليكم وبارطاجيو. المهم نط بعدا كما تتشوفوا، نط وبديت تنشقى، بديت بهذا البيت. وها هي بنتي اميره تتسلم عليكم، وكاع تنسلموا عليكم، والله يحفظكم لينا ولا يخطاكم علينا يا ربي، ويجعل لكم نور وفي ميزان حسناتكم. هاد التضامن تتضامنوا معايا، تتبغوا لي الخير، الله يسهل عليكم يا ربي، شكرا لكم بزاف. وصافي بغيت نجمع هذا البيت هذا كما تتشوفوا، نجمع هذا البيت هذا انا واميره، راه حنا معاوناني بنتي بعدا، ومنساني ومبرطاني وغاده، هي هذه الحياة. ايوا صافي هنايا البنات بديت نطول في هذه المنطقة، في هذا البيت، مع هذا البيت راكم عارفين تناكل فيه، تنشربوا فيه، كلشي تنديروا فيه، تنجلسوا فيه، ما بقيتش نجلس في الصاله باش ما تمرمتش ليا، وليت ناكل هنا ونشرب هنا. ايوا صافي، وداكشي علاش بغيت نجمعو. شوفوا بنتي تبوس فيا وتعنق فيا، الله يخليها ليا، تشوفني مقلقة وتجي تعنقني وتجي تحذرني وتجي تلعب معايا. شوفوا دابا انا نطوي وهي تخسر ليا، انا نطوي هي تخسر ليا، زعما كاين دايرة معايا الضد ودايره معايا الزكير، والله يخليها ليا يا ربي. المهم نساني وبها هي انا باش واقفة، ولا يخطي عليا ولا يخطيكم عليا حتى نتوما على داكشي اللي كتبتوه في التعاليق، قريتهم كاملين والله القسم، قريتهم كاملين وعجبوني وشجعوني وداروا لي ردوا لي الثقة في النفس، والحمد لله وتقويت. قلت شوف شحال ديال الناس تيبغوني، ما يمكنش انا غادي نفشل ونرجع للور، والناس تتبغيني بزاف ولا يخطاكم عليا والله القسم. شكرا لكم بزاف. هانتوما شوفوا بنتي قال لك الخروف تيلعب على ظهر امه، هي معايا مع بنتي انا، ها تتعلى عليا وتلعب عليا. المهم هانتوما تشوفوا كنت نوقف في المخاد هنايا، نوقف داكشي، نجمع الدنيا، نحيد هاد المنطقة حتى هي وصافي، ونشطب هاد البيت هذا ونشارك معكم هاد الفيديو. نتمنى يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم، ونتمنى من نكونش دايرة لكم dérangement والقلق. الله يسهل عليكم يا ربي. راه كما قلت لكم نعاود نقولها، راه تنشارك معكم غير حياتي، غير قبلوا عليها، شارك معكم غير حياتي اليوميا، ما تنتصنع ما والو، راكم نتوما عارفين كلشي، وراكم وليتو عارفيني وحافظيني. وبالنسبة للناس اللي التحقت بالقناة، والله مرحبا بكم، 6000 مرحبا، ويشرفني حيتاش في القناة ديالي ووصلتوني 300,000 K، ولا يخطيكم عليا، كما كنتو تبغوني ما تجيبونيش 300,000 K. وشكرا، والله يخليني معاكم في صباغتي يا ربي، ونتمنى ما تقلقوش عليا شي نهار. ايوا الحمد لله. ايوا صافي نتوما كما تشوفوا انا طويت هاد المانطه هادي، غادي نحطها هنايا الفوق، نحطها تنديها للبيت كتمغطي بها على البرد. ايوا صافي هنا الشيتا شوفوها، هذيك الشنيوله دابا كندير انا مع هذيك الشنيوله، ركزوا لي على ديك الشنيوله بغات تشطب، قلت لها اش من نهار تكبري وتعاوني ماماك، اش من نهار. ايوا هنا تنفرش البنات هاد الزربيه هذه، ملي تنفرشها هنايا تتكالي ليا الوسخ على الزربيه الاخرى، تكالي ليا الوسخ على الزربيه الاخرى صافي. وهانتوما تخليها حاشاكم شوية الزبل تما، غادي نقعدها غير من الجنب. شوفوا هاد الشنيوله عندي راه ما خلاتني نشطب، ما مخلياني ندير حتى حاجة، تتعلى عليا القريده هادي. قولوا لي مها نتوما ادمه هي حورية، تقول لي حورية، عمركم شي تقول ماما حورية؟ ها حورية راني ماماك ادمه حورية ماما. ها نتوما حورية وماما، يلا وريهم، قولي لهم ماما اش تدير. ادمه يا ايمان شاي. وريهم، قولي ماما اش تدير، ماماك تتشطب. ماما تشطب تشطب تشطب. يا صافي هانتوما كيما تشوفوا حطيها هنايا صافي، شطبتها من تحت الزربيه من الجنب، وغادي نسوس الزربيه بحال هكا، وغادي نفرشها عاد نشطب فوق منها صافي. نافعاني نافعاني في شربي، يلا شربي. نافعاني في الزربيه التحتانيه ما تتمرمدش، تتبقى نقية، واخا هي راه تمفرشه دابا مده عمرها ما تصبنت. راه صراحة عمرني ما صبنتها من نهار شريتها، مع ما تنمرمدهاش بزاف، ما عمرها ما تصبنت. خاصها ضروري شي تصبينه، ضروري خاصها شي تصبينه تكون فاعله تاركه. ايوا صافي، هانتوما خوتي هنا كما تشوفوا انا تنشطب ونلمط ونجمع هاد البيت مزيان ونقيه. ها هي رجعت ليا عاوتاني، ها هي رجعت ليا تاني تزاحم معايا، رجعت تاني تزاحم معايا. يا واش غادي ندير لها؟ اش من هاد التومه؟ قولي لي هاد التومه، قولي لي بها التومه، قولي ما التومه، ها التومه. يا صافي هانتوما البنات كما تشوفوا نخرج في التشطيبه من البيت. ها التومه نخرجك، خرجوا. لا. علاش؟ يا. يا شني ولاد الشينويه انا عندي. اذا انتم البنات انا كملت البيت في الجميع وشطبته كما تشوفوا، تنقاد فيه يرجع نقي ونجمعو مزيان صافي، ونجمع حاشاكم هذيك التشطيبه. ايوا صافي، هنايا كما تشوفوا غادي تنقول الاميرة تعطيني طابيه، نقول لها تخري مد لي هذيك الطابيه تنفرشها تاهي من تمايا باش الزربيه تاهي ما تمرمتش من تمايا، تنفرشها من تما. نتوما كما تشوفوا فرشتها تمايا، قاديتها، جمعت البيت، رديتو نقي. دابا غادي نمشي نقاد الطبلة حتى هي، نحيدها نردها لهنايا لبلاصتها، نقادها هنايا حتى هي صافي، والبيت يرجع نقي ومقاد. نفرش عليه هاد la nappe هذا باش يحمي ليا la nappe التحتاني صافي، ونجمع الدار. وهكا راكم عارفين شغالات الدار ما تيتقاداش شغل الدار، لا تبعتي تسطاي الشغالات ما تيتقاداوش، ولكن ضروري تجمعي الدار وتجمعي الروينه وتحيدي تنظمي دارك وتنظمي شغالاتك، تنظمي كلشي. هنا عييت. ايوا هنا ملي جمعت البيت البنات وقاديت، ايوا جبت شنيوله. ها نتوما هاد الفيعه عندي والو الدار معاها تاعي، بغيت نمشط ليها ما مخليانيش، نحزر ونغوت معاها باش تخليني نمشط ليها والو. قلت لها شدي لاستيك ونحزر ليها ونبوس فيها تمشط ليها. مع البارح راه عومتها دخلتها، مشيت البنات نعاود لكم، مشيت للحمام مع الحد، مشيت ليه لقيتو عامر والزحام. واش درت في حالاتي، جيت نيشان للدوش، سامع فيه الشوفو، سخنتو مزيان صافي، وانا ندخل. دخلت بنتي ودخلت، دخلت الصابون البلدي، دخلت رطبتها مزيان بالصابون البلدي وحكيت لها، عرفتي شحال حيدت منها ديال الوسخ، حيدت منها قد داكشي اللي هز قلبي، حيدت منها الوسخ صافي، ولبستها وهي تنعس، نعسات وحكيت انا عمت. يا صافي ما تشوفوش فيا دايرة العكافه، بغيت نصايب شعري دابا، بغيت نسالي الشغال ونتغدى وداكشي ونصايب شعري. غنشارك معكم الفيديو تا هو، غادي نشاركو معكم ونمشي نصايب انا شعري. وها نتوما بنتي درت ليها القصيصه وقاديتها، شو ولات تبان على الزينات. بناتي راه زينين انايا، راه عندي الشينوا. عطي موجه، فين موجه؟ موجه عندي الشينوا يا اختي، عندي الشينوا. شوفوا الزيونات، شكون عندي شي بنيته بحال هادي زينة، الله يخليها ليا يا ربي. غير صافي مشيت لها قاديتها صافي، تنصايب لها في سريويلها وصافي. الغدا البنات راه كيما تشوفوا راه تيطيب، ما شاركتوش معكم تيطيب. غادي نتغدى معاكم ونشارك معكم داكشي اللي قسم الله. غادي ندير البيض ومطيشه، طويجين ديال البيض ومطيشه صافي، وغنتغداو به والحمد لله على كل حال. ما عندناش وما خصناش. ها نتوما تقول لكم، ها نتوما شوفوا لي، ها نتوما شوفوا، ها نتوما شوفوا بنتي، وها نتوما. ايوا صافي ها نتوما، هي قديتها، شوفوا كي جاتكم زينة مقاده. ايوا صافي اختي، ها نتوما انا جمعت كل شيء، قاديت البيت. ايوا دابا باش نشارك معكم الغدا، ها هو الغدا تا هو غنجيبو دابا نحطوه باش نتغداو تاكلوا معنا لا قسم الله. المهم البنات هادشي اللي قسم الله، درنا طويجين ديال البيض ومطيشه اللي قسم الله نتغداو به. ما عجناش اليوم، قلنا غادي نجيبو على الخبز، جبنا 4 الخبزات باش غنتغداو. بديت بنتي هي الاولى نصايب لها في الطبيصيل، نحط لها الدغيمات مسبقة مع الطاجين باقي سخون، باقي سخون ما نعاودش لكم، باقي سخون. ايوا صافي نتغداو داكشي اللي قسم الله شاركتو معاكم بلا حتى شي حاجة، ما زدت ما نقصت. يعني درنا طويجين اللي قسم الله، درنا هاد البيض ومطيشه والحمد لله على كل حال. هنا ما جابتش لي طبسيل الاميرة، ما لقيت فين نحط لها، قلت لها جيبي طبسيل الاميرة. ايوا صافي مشات تجيب لي طبسيل الاميرة. ها هو دابا غادي نشد نقطع لبنتي دغيمات نعمر ليها ونحط لبنتي تاكل هي الاولى. ها نتوما كما تشوفوا نحط ليها وعاد نبدا. انا عزيز عليا ناكل الحارة، ايوا خصني حتى نحط ليها الدغيمات ديالها ونحزر ليها باش تاكل. ايوا الحمد لله. وبالنسبة للموجه راه حطينا لها ماكلتها، ايوا قالت لك لا الموجه تموت على البيض حتى هي بغات البيض. ايوا صافي نتوما كما تتشوفوا تنتغداو، واللي تتوحم تسمح لينا وتقبل علينا، اللي قسم الله شاركتو معاكم. كله خيره في دارو، كله رزقه في دارو، غير انا تنشارك معكم الحياة ديالي كما هي، بلا نقصان بلا ما تنتصنع ما حتى شي حاجة، ما تندير شي حاجة فوق من الطاقة ديالي ما والو، تندير داكشي اللي قسم الله واللي قديت عليه تنشاركو معاكم، يعني بلا زواق بلا نفاق. نتمناو تقابلوا علينا وصافي، والحمد لله. وكما قلت لكم اللي تتوحم سمحي لنا راه بيضات ومطيشات، راه ما دايرين شي حاجة واو شي حاجة star، ولكن انا هادشي عندي خير كثير، وعندي الحمد لله هادشي عندي خير كثير. غير نكون كما قلت لكم ضميري مرتاح ونفسيتي مرتاحة، راه بغيت ناكلها خبيز اميها ولا برا تاعتي وخبيز وزيت العود، راه الحمد لله. راه ماشي راه تاكلي وتتحيدي، راه تاكلي حولي مشوي راه ما غاديش يبقى لك في كرشي، يعني راحة البال والصحة، وتكون عندك الصحة وتكون راحة البال وتكون سميتو، راه هذيك هي الدنيا وما فيها. والله يعلبو اي حاجة. انا بعدا الحمد لله ما اقلب انا دابا على راحة بال والراحة النفسية، انا نقلب على نفسيتي تكون لي مرتاحة ويحيد مني اكتئاب. وكما قالوا لي البنات في الكومونتيرات ما تشربيش الدواء، راه غادي تدخلي في الا شربتي الدواء ولا مشيتي عند طبيب نفساني ولا هذا غادي الحالة ديالك تدهور. البنات ما انا ما تنفكرش نمشي عند طبيب نفساني وما تنفكرش ناخذ الدواء ديال الاكتئاب، تنحاول غير نخرج منه بشوية بشوية. راه ما مرة ما جوج، راه دائما تيوقع لي هادشي، دائما تجيني واحد الحالة اللي صافي تنمل وتنقنت وصافي ما تنبقى نفكر في حتى شي حاجة، ولكن تجي واحد الوقت تيفرجها ربي من عنده وتتعاودي ترجعي تاني حياتك الطبيعية، حيت هذه هي الحياة، هذه هي الدنيا، مرة ضحكه ليك مرة ضحكه عليك، مرة تعطيك مرة تقلع عليك، وهذه هي الحياة، والحياة تستمر. الحياة ماشي غادي تبقى زوينة لينا ضحكه لينا ديما، الحياة راه فيها العكيل وفيها مراحل وفيها بزاف د الحوايج، وماشي بالساهل تيجيك الرزق، وماشي بالساهل بزاف د الحوايج. والله والحمد لله على كل حال يا ربي، حمدنا الله وشكرنا على كل حال. يعني كما قلت لكم انا واحد الحاجة، دعيوا معايا واحد الدعوة، يفوتنا كحراس، يفوتني على اللي ما يحملنيش، يفوتني ويعطيني التقار ويخليني من الهمي ومن زماني ومن البنيتي صافي. هادشي اللي تنتمنى وحق الله العظيم، يفوتني على بنادم ويخليني مرتاحة. ونقول تحياتي للناس اللي تبعوا الفيديو كامل، تحياتي لكم، والله يعمل ربي سهل عليكم ويجعل لكم نور ميزان حسناتكم على دوك التعاليق الزوينة. قال لك كلمة طيبة حسنه، وانتم راك درتوا اجر كبير على دوك التعاليق الزوينين اللي كتبتوا لي وعلى ديك المساندة، ولا يخطيكم، تنبغيكم بزاف وتهلاو في راسكم، تلاقاو في فيديو اخر.